السلام عليكم اعزائي المشاهدين. اليوم ان شاء الله جبنا واحد الوصفه اللي هي سهله مهله، غادي تهنيكم من هاد البرد اللي كان عارفين. هاد الموسم هذا ديال البرد، هاد الوقيته بالاخص هاد الفصول هادي الانسان كيمرض بزاف بالبرد، يا اما الصدر او النبوله. كاين الانسان اللي النبوله يعني البوله كتزلق، يعني غير ارادي كتزلق يعني. فاليوم جبنا ان شاء الله واحد الدواء اللي هو طبيعي ووصفه يعني مجربه صافي، وغادي تهنيكم من هاد الكحه والصدر اللي كيكون عامل بهاد الفليم ولا ما عرفتش شنو كتسميوها يعني بالبرد، وكذلك البوله. بالنسبه للناس اللي عندهم حرق، اللي عندهم البوله كتزلق لهم ملي كيكحبوا. فاول حاجه المكون الاساسي اللي عندنا في هذه الوصفه هو الثوم. كنعرفوا ان الثوم هو مضاد للبكتيريا، انه كيعطي طاقه، كيعطي مناعه للامراض. فالثوم بالنسبه لهاد الاكثر ديال الاختصاصيين داروا الثوم في المرتبه الاولى لمحاربه نزعات البرد. عندنا المكون الثاني وهو اساسي جدا في هذه الوصفه، وهو زيت الزيتون. يكون من جودة عالية جدا، جودة يعني جيدة، ما يكونش زيت مغشوش. فزيت زيتون نحتاجه نصف كاس من زيت زيتون، اولا ربع كاس على حسب شحال باغي يدير من النهار صافي. وغادي نحتاجو نصف ليمونه او حامض. ليمون ماشي البرتقال، لا الحامض ليمون. فبالنسبه للزيت كيكون ساخن والثوم في وسطه باش كيطلق المواد ديالو. غنعصروا عليه الحامض وغنديروا ليه واحد الملعقه ديال العسل باش تحيد لنا هذاك. بالنسبه للعسل وزيت الزيتون راهم مضاد للجراثيم، مضاد للاكسده، ما كيخليش، كيعطي طاقه، فهما ضروريين في هذه الوصفه. ما كتسمعوا سيداتي ولا نخلطوا المكونات كامله في قنينه مع ملعقه تاع عسل. وكما قلت لكم في الاول خصكم تتبعوا من الاول شنو قلت صافي، وانا تحدثت باللغه العربيه ليفهم الجميع. نضع الكل في قنينه وناخذ ملعقه في الصباح وملعقه في المساء. بالنسبه للاطفال اللي ما كيبغيوش يشربوا في الملعقه، فنضع هذا النوع ديال هذا. فعنديروا للاطفال يعني الرضيع، لا الاطفال يعني ما بين 5 سنوات فما فوق، فعنديروا ليه 2 فقط، 2. بالنسبه للاطفال اللي عندهم 10 سنوات 11 سنه عنديروا ليهم 3. طبيعي غير مكلف، أصبح اللي ما يضرك الانتي ولا جيد وصحي ما تستغليهش. هذه الوصفه راه غادي يكونوا عليها في الكومونتير، راه وصفه فعاله بطريقه ان شاء الله في هذه المناسبه ديال البرد، هالطريقه اللي لان العديد كيعانيوا من هذه النزعات ديال العمده. فاللي بغينا وشكرا هو تعاليق زوينه، الله يرحم الوالدين، واحد البصيمه لا تكلف شيئا، واحد البصيمه لا تكلف شيئا. فهذا الدواء طبيعي وغير مكلف وغير مضر، لكنه نافع وغير مضر. احسن من اللي كنمشيو يعني الصيدليات وكنشريو يعني باموال. في الاخير كما كتشوفوا واخا كنشريو شي دواء راه ما كيحيد ليناش الكحه نهائيا. فهاد الوصفه هذه من اول تجربه، من اول ملعقه عاد تشربها عاد تحس بالشفاء. سبحان الله، والشفاء من عند الله، تحس بالشفاء وبالراحه.